طيب بيقول لي واحد انت ساعات قاعد تفلسف علينا. طيب نحن نعرف انه الساوند واحد اللي هو عبارة عن ايش؟ اصوات التكفيل الفالف المايترال تراكاسبيد. ونعرف انه ساوند 2 هو اصوات الفالف اللي تكفل في الميموري والارت او الاورتيك فالف. طيب ايش الفائدة؟ ايش الفائدة نعرف انه النورمال؟ اكيد انا اعرف النورمال عشان اعرف الاب نورمال. يعني انا اذا سمعت النورمال في الترايكاسبيد مايترال فالف بقول ما عندهم مشاكل. ومرحلة ايش؟ مرحلة ال شو اسمه الكونتراكشن اللي هي مرحلة السيستول بتكون كويسة. والاستو مرحلة الديستول بتكون كويسة. فخلاص كذا عندنا البيشنت هيلثي ما عنده شيء. لكن لو كان عنده مشكلة تمام في الاس واحد والاس 2 فهنا نعرف انه عنده مشاكل تمام ريليتد ليش لكل جزء من الاصوات هذه. فدحين نحن بنمسك الساوند واحد بنقول ايش المشاكل فيه. طيب وش اتوقع ايش اللي بيصير؟ يعني نحن متوقعين ايش بيصير فيه يوم اسمع الساوند واحد ابنورمال وش شو اسمه وش الفايندنج اللي راح القاها. طيب الحين نحن ننزل. الحين الساوند واحد تكلمنا عنه خلاص النورمال. الحين بتكلم عليه في الابنورمال. طيب الساوند واحد اللي هو عبارة عن ايش؟ عبارة عن اذا كان عندنا هذا هذا الفنتركل ومع هذا الاتريال مع الفنتركل مع الترايكاسبيد فالف. وهنا عندك الاتريال مع الفنتركل مع المايترال فالف. طيب سمعنا الصوت منقفل كويس. طيب وكان في النورمال رينج فالبيرسون هيلثي. طيب ايش المشكلة؟ المشكلة يوم احط السماعة واسمع انه الساوند واحد عفوا المشكلة يوم احط السماعة واسمع ان الساوند واحد اللي هو صوت تكفيل الفالفات العلوية ناقص ولا صوتها مرة قوي. ذيك الساعة أعرف إن عندنا مشكلة. طيب المشكلة هذه كيف أحددها؟ من طريق الإير. حلو. طيب إذا والله صار فيه تكفيل قوي مرة قوي حلو فأعرف إن الإير هنا ناقص حلو وله differential diagnosis. وإذا صار والله التكفيل بصوت منخفض حلو أعرف إنه في عندنا إيش؟ أعرف عندنا الصوت منخفض. طيب عيد عشان لا لخبطكم. الحين احنا قلنا إذا أقسم الإس واحد على حسب إيش؟ على حسب الصوت. تمام. إس واحد ولا إس اثنين. وأقسم الإس واحد على 3 أشياء يا إنه نورمال يا أب نورمال. والأب نورمال نقسمها يا إنه الصوت عالي يا إنه الصوت واطي. طيب الصوت العالي بسمع فيش إذا كان في عندنا الصوت الفالفات قوية يعني طب قفلت بقوة تمام فعارف إنه الهواء هنا ناقص. طيب لو كانت الفالفات اللي هنا إيش اسمه انقبضت طلعت لنا صوت واطي أعرف إنه البلط هنا مرة كثير. خلاص إن شاء الله أنا وضحت معاكم. طيب نجي عند إيش الصوت العالي اللود العالي في إس واحد تمام اللي هو الهاي ساوند. قلنا نكون انسداد والدم ليس بمليان في الفنتركل. ايش يعني؟ في اير هنا تمام. يعني في اير هنا. في الاير هنا اذا انضربت مثلا تخيل انكم صكيتم الباب قوة فاذا كان ما في دم هنا بيكون فراغ هنا. في الفراغ هنا بيضاعف الصوت تمام. فاعرف في ديفرنشال دايجنوسيس في راسي اللي هو مايترال وترايكاسبيد ستينوزس او تاكيكارديا. أعيد أعرف إنه في دايجنوسيس في راسي إذا كان الصوت إس واحد عالي إنه مايترال ترايكاسبيد ستينوسس حلو ولا تراي أو تاكيكارديا عفوا تمام. طيب ليش إذا كان عندنا الصوت عالي يعني ما في دم راح للفنتركل فطبيعي في راسنا إذا كان عندنا ستينوسس بيقل الدم اللي واصل للفنتركل ولا لا؟ أكيد بيقل. فيش في صوت الضربات حقت المايترال ترايكاسبيد بتزيد. طيب ليش بتزيد؟ لأن في هواء أو في فراغ تمام. ونفس الطريقة في التاكيكارديا بنفس الطريقة. إذا كان عندنا إيش؟ إذا كان عندنا الحين المشكلة في التاكيكارديا ما هي مشكلة في الفالف. المشكلة في نفس القلب قاعد الفنتركل قاعد يضرب فالفنتركل قاعد يضرب في مرحلة الراحة بتقل فتقل التعبئة تمام. فيا دوبك
يتعبى شويه ويضربه، يتعبى شويه يضربه، فيصير في فراغ برضه هنا، فنعرف انه ايش، فنعرف انه هاي لود.